واش الدراري والدريات، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. رجع لكم توباك Double X، فيديو جديد الدراري. وهذا الفيديو غنحققوا الاحلام ديال بزاف ديال الناس كيسولونا الاخوان في les commentaires، وهو كيف ما تشوفوا تبارك الله حضرنا الاخوان موديل 2024 33. والقصه ديال هاد الدراري، واحد من المتابعين الاخوان صيفط لي في انستغرام اللي غنخلي لكم هنايا ولا هنايا الدراري غيطلع لكم، قال لي اخي توباك راني déjà خديت 33 موديل 2024، غنجي عندك ودير ليها ال review. غنقارنوا هاد الدراري مع 33 ديالي. كيف ما كتشوفوا الاخوان، اللهم بارك، الدري خداها في الابيض، راه هو اللي شاد ديال الكاميرا الاخوان، راه تيحشم ما باغيش يبان. الدراري هاد الفيديو غيكون شي حاجة هربانه، غنشوفوا الفرق بيناتهم، الموديل، الشكل كيفاش دايرين الدراري، ال contact، اي حاجة الاخوان. donc هاد الفيديو هذا تسنيتوه بزاف، ما تنساوش اللايكات الاخوان. ولا كنتي اول مرة تشوف توباك كتساين، ما تنساش دير لايكات، وكيف العادة muchas gracias aficiones para vosotros. وانا رجعت لكم الاخوان، واول حاجة غنشوفوها الدراري اللي هي les contacts. الدراري les contacts هربانين بزاف، خصوصا كيف ما كتشوفوا راه باين العربونه الدراري. هذه كيف ما كتشوفوا ديال الموديل القديم، هذا هو الشكل ديالها الاخوان. كيف ما كتشوفوا شكل عادي تقليدي في هذه اللعيبة ديال البيكان. هانتوما من اللي هربانه الدراري هي هذه ديال الموديل الجديد، حتى راه ما يمكنش الاخوان، راه ديال داكشي ديال الطوموبيل كيف ما كتشوفوا. هذه اول حاجة لاحظتها الاخوان اللي هي كاين الفرق بيناتهم في ال contact. هانتوما كتحسوا بهذا راه صافي هذه ماري شي طوموبيل الدراري. ودابا غندوزو الشكل الاخوان القدام. نتوما راكم عارفين الدراري هذه الشكل ديال كتكون الاخوان فحال هكا، كتكون déjà يعني traditionnelle تقليديه. اللهم بارك الاخوان، كيف ما كتشوفوا اللهم بارك. هانتوما الاخوان هنا كتلقى واحد الاختلاف الدراري كبير كيف ما كتشوفوا من القدام. هذا كما قلت لكم الاخوان فيها ال devant هذا اللي قدامي عادي، هنا البولات عاديين ماشي فحال الاخوانات الجديدة هذه. تبارك الله ما شاء الله الاخوان، تجيب واحد ال design خصوصا ملي كدير ليها الاخوان. دابا ما يبانش لكم الاخوان في الضوء، يعني ملي كتكون في الظلام هنا كيجي واحد ال LED هربان. كيف ما كتشوفوا الشكل ديالها ناضي من القدام. هنايا الاخوان السينيالات، الكرونه الدراري ديالها، بالنسبة ما كاينينش الكرونه الاخوان في هذا الموديل القديم. الموديل الجديد كيف ما كتشوفوا اللهم بارك. وبالنسبة للدراري لل 33، دابا هنا تنقول لكم الاخوان الفروقات. هنايا 33 كيف ما كتشوفوا مرسومه الدراري، يعني ها انتم كما كنقولوا 3D. هنايا هنا الاخوان تبارك الله اللهم بارك خارجه كما كتشوفوا 33 هنايا خارجه. ها انتم الاخوان بين لكم من هنايا كتحسوا بها بحال اللي خارجه كتشوف فيكم. بالنسبة للاخوان هنا هذه كما كيقولوا ليها النجيمه اولا الصليب، هنا هكا دايرة. وبالنسبة للاخوان الموديل القديم كتكون دايرة بحال هكا. والحاجة الدراري اللي عجبتني بالرجوله هي كيف ما كتشوفوا ال design ديالها تا من اللور، الشاكمه الاخوان ديالها كتجي مع هاد ال protection هادي كتجي شوية مهيبة الدراري. كيف ما كتشوفوا هانتوما فيه هاد ال plan هذا les amortisseurs هاد اللعيبة هادي. واهم حاجة كيف ما قلت لكم الاخوان عندها الساروت، يعني هنا الاخوان تيتحل الدراري هذا كما كتشوفوا، هذا راه déjà كيتسد كما كتشوفوا الاخوان بالساروت، ماشي بحال العكس ديالي هذا كتبقى محلول، كدير ليه غير فحال هكا وكيتسد الاخوان. هذه في الموديل القديم هنا عنده واحد اللعيبة صافي فحال هكا تيتسد، يعني يقدر يجي اي واحد الاخوان يدير لها فحال هكا وتحل، ماشي فحال هذيك كما كتشوفوا. وتطرزه واحد اللعيبة الاخوان، ها انتم كتجي مهيبة الدراري البيكان بحال هكا، وكتجي هاد الطريزه هادي كيف ما كتشوفوا انت يعني تبغيها تجلس عليها الاخوان. ال coussin بطبيعة الحال كيف ما كتشوفوا دريها في هاد اللعيبات هادو، ها نتوما داكشي مأنتك ماشي حتى هادي فحال كيف ما كتشوفوا فحال. ها نتوما الدراري كنحاول نعطيكم maximum مقارنة وانتم حكموا نتوما الدراري. ما تنساوش بعدا في les commentaires كما قلت لكم الاخوان تقولوا لنا شكون عزيز عليه عجباتو الموديل القديم ولا الموديل الجديد. ها نتوما الدراري شكلا من القدام كتبان هذه مهيبة، نهضروا بالصح بالصراحه. ولكن الاخوان ما نساوش هذه حتى هي اللهم بارك، كلها عشاق الدراري بحال البارسا والريال، يعني كل واحد الموديل اللي عجبو. وهذيك هذيك كما كنقولوا كملات قرايتها الدراري، هذا سقطات في ال sixième. نتوما الاخوان نضربوا لكم دوره عاوتاني خفيفة. بالنسبة للماكينه الدراري، الدراري راه خرجات 49، الدراري راه خرجات 49 الدراري بالنسبة للماكينه. وكيجي فيها الاخوان هذا كيف ما كتشوفوا هاد اللعيبة هذه الاخوان، هاد الشكاره هادي ها نتوما الدراري الشكاره كتجي معاها لاصقه فيها اللعيبة ديالها، فهمتيني، دير فيها شي حاجة. هنا الاخوان ما كيجي والو في الموديل القديم. ها نتوما الدراري بالنسبة هنا كاين فين تشارجي التليفون، حتى في الموديل الاخوان القديم كاينه فين تشارجي التليفون كيف ما كتشوفوا. ها نتوما الدراري، ها نتوما الاخوان حتى هي فيها. بالنسبة للعيبات هنايا راه تقريبا فحال هذه ديال الدولفار. كلاكسون الدراري، السينيالات كما كتشوفوا هنا الاخوان ما بدعوش. ولكن هنا الاخوان فينا نجيو نهضروا في الصح. هنا بالنسبة كما كتشوفوا الطابلو، هنا الطابلو الدراري كيكون traditionnel كما قلت لكم عادي. الطابلو كيطلع لكم كلشي داكشي اللي كتحتاجو. من هنا الاخوان زادوا بدعوا فيه شويه. ال contact بقى عند الدري. نشعل لكم ال plan كيفاش تشوفوا كيكون درت داكشي مستيلي. هنا كاينين شي لوان وكذا، هادشي اللي كاين الخوت هنا بالاماره. نسيت الاخوان نقول لكم بلي هنايا déjà كيكون فيها الضواو، يعني ملي كديماري بالليل هنا كيشعلوا الضواو هاد اللعيبات هادو. بالنسبة للموديل الاخوان القديم ما فيه والو كيف ما كتشوفوا، ها انتم الدراري هنا ما فيه والو. والناس الاخوان على حسب عاوتاني الذوق، كاين اللي غيبغي هاد الزواق هذا، كاين اللي ما غيبغيش شي حاجة على حسب الاخوان. ها انتم هاد اللعيبات كيشعلوا بالضوء. واش ال devant قلت لكم الاخوان ال devant المهم هاد اللعيبة هادي كتكون صراحة هربانه فيها الليموني، يعني الليمون فيها شي زواقه الاخوان تيبين لك كلشي اللي تحتاج في الموطور. ودابا الدراري غنضربوا واحد الدويره خفيفة باش تعرفوا علاش كنهضر. بالنسبة للاخوان هنايا كما كتشوفوا هذه في الموديل الجديد، اللهم بارك، شو الشكل ديالها كيفاش داير، داكشي مسنن الدراري ما شاء الله. عجباتني الاخوان هذا الموديل القديم شكلا الدراري باش نهضروا بالمنطق، شكلا هذه الاخوان جديدة هربانه، الشكل ديال الدراري بدعوا فيه الكاشمانات كيف ما كتشوفوا. غنضربوا الدراري دويره. هذا الاخوان كيف ما شفتوا موديل قديم هنايا عادي، يعني كتجي انا راه مازال عندي هاد ال protection ديالها حتى هي الاخوان كتجي مسننه. هانتوما الدراري نضربوا دويره لكم على الموطور. انا عارفكم الاخوان هذا الفيديو هذا كنتو كتسناوهم شحال هادي. بالنسبة للدراري اللور كيف ما كتشوفوا اللور الاخوان راه طايحة ليا ديال الدراري. اللور الدراري دايرة بحال هذا الشكل تقليدية هذه الاخوان، ال feu rouge تقريبا ال feu rouge الدراري هاد اللور راني فحال mais هو كما قلت لكم الاخوان على قوة الله كبار، السينيالات ما شاء الله الدراري زايدين شوية نغزه. المهم الخوت وصلنا لاحسن فقره كيبغيوها بزاف ديال الدراري والدريات اللي مشبعين. المهم الاخوان ما تنساوش اللايكات اللي هو غنديماريو الاخوان الماطر وغنسمعوا الصويت. اجي معايا كما كتشوفوا الاخوان باش نبداو. اخاي شنو بان لك؟ كنبداو الاخوان بهذه كما كتشوفوا، نطلعوا ال piquet. ها انتم الدراري هذا هو الصويت ديال كيف ما كتشوفوا الخوت، هذا هو الصويت الدراري ديال طون 3 موديل القديم. اجي نسمعوا الدراري. ودابا الاخوان كيف ما كتشوفوا غنجربوا الدراري ديال الموديل الجديد. contact الدراري بحال هكا، ها انتم الاخوان. كيف ما كتشوفوا الاخوان هذا هو الصويت. صراحة الاخوان ما كاينش شي فرق في الصوت، بما ان هي هو يقدر يكون شوية في ال puissance ديال الماكينة، بما ان الاخوان هذه الماكينة déjà 49. المهم الاخوان حاولت نعطيكم تقريبا داكشي الناضي كما كتشوفوا. كاين الشكل الاخوان هو اللي صراحة باين بزاف، ولكن راه كتبقى الماكينة اللي هي القلب اللي هي ال bécane، bécane الدراري bécane. صراحة الاخوان 33 الدراري ما كاين ما احسن منا، وسمحوا لي اصحاب الصانيه ما كاين ما احسن من 33 الدراري. وانت ولا انت الا عندك déjà موتور الدراري وبغيتي تواصل معايا راه خليت لكم انستغرام، نعاود نخلي لكم هنا ولا ليه، تواصل معايا جيب الموتور ديالك نقارنوه مع الموتور كيف العادة ونتيستيو. وما تتسناوش الاخوان ضروري اللايكات الدراري، بغيت المقطع يتفرق على اللايكات وكيف العادة. Muchas gracias aficiones, está para vosotros. Sí.